اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم. اللهم إني أسألك
تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم إني أسألك تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم إني أسألك
تزيدنا لك حبا ومنك قرب يا الله يا